السلام عليكم. اليوم غن partager معكم ارخص coupe laser 60 على 60 كاين تقريبا في السوق، اللي هو ديال الشركة ديال Multi Ceram. غن partager معكم كيف كتشوفوا les modèles والسميات. اي واحد عجباتو شي زليجه من هاد الزليجات يشوفها في التصاور كيفاش كتجي، يعقل على سميتها، يشوفها واش rectifié، يشوفها واش mat ولا brillant، عادي commander. اذا غنخليكم مع احسن coupe laser تقدر تاخدو. بالنسبة للناس اللي باغا الابيض، الابيض راه فيه تقريبا جوج ثلاثة ديال الانواع. اذا حاولوا ما امكن تختاروا le choix ديالكم بعنايه. مع تحياتي للجميع. بالنسبة للثمن ديالو كيبقى من 95 حتى ل 100 درهم، من 95 درهم حتى ل 100 درهم. وهذا ديال الشركة ديال Multi Ceram. Multi Ceram الناس اللي مكيعرفوهاش، شركة مغربية رائدة تبارك الله في الزليج، تبارك الله ما شاء الله. بالنسبة للناس اللي كيدخلوا الفيديوهات الى اخره، كنتمنى تشوفوا الفيديو وتبارطاجيوه مع احبابكم وتخليو لينا شي commentaire زوين لينا السامر. خليو لينا اشنو بغيتو تعرفوا في السوق، اشنو بغيتو تعرفوا في الثمن. كان معكم اخوكم اعانكم الله. هاد الموديلات كاملين اللي كتشوفوا راه ديال Multi Ceram. هاد القناة خصيصا باش توريك جميع انواع الزليج كاينين في السوق اولا كاينين في العالم، والثمنات ديالهم بالنسبة للدار البيضاء. الثمنات اللي كنعطيوها الاخوان ماشي ديال مناطق اخرى، ثمنات ديال الدار البيضاء. بالنسبة للناس اللي بغاو السلعة من الدار البيضاء، اي زليج بغيتي تواصل معنا 06 63 58 33 14. وبطبيعة الحال تكون ال commande اكثر من 40 مترو، حيت باش نصيفطوها ليك لشي بلاصة غتخلص ليها transport، ولا داعي لانك تخلص على 10 و20 مترو. من الاحسن تشوفها في المدينة اللي انت فيها، من غير الا ما لقيتيش زليج تما. كان معكم اخوكم، لا تنسونا من دعواتكم و les likes ديالكم و les commentaires لينا الصابر.